Bien sûr، كيف فما امراض معناتها يمسوا البدن، كيف فما امراض نفسيه، sauf que بالنسبة لي انا c'est très important d'aller consulter. اما زادة تقف في روحك زادة مهم ياسر، يعاون خاطر تنجم ساعات راهو انا نمن اللي فما ساعات عباد يستسهلوها، مش معناتها هما مش مرضى، اما يستسهلوها. حتى انا برشا اوقات في حياتي يعني تمنيت نقعد راقده وتمنيت نشرب دويات ونقعد راقده جمعتين وثلاثه، اما je n'avais pas le choix، لازمني نقوم. معناها يمكن ما وصلتش معناها الحالة النفسية تعبه برشا نتاع عبد حتى كان لازم يقوم مش باش ينجم يقوم، اما ديما نحاول معناتها نقف روحي.